هيلا هيلا يا مطر اغسلي اوراق الشجر، الحلم مثل الورد يكبر لو لم نبشر بذلك الحلم. هيلا هيلا يا مطر اغسلي اوراق الشجر، حلم مثل الورد يكبر، حلم مثل الورد يكبر، والهلال يصبح قمر. استغلكم انا اليوم ال maximum في الغناء، لانه اكثر من 20 سنة بصراحة محرومين منكم، لن نجموا نعديكم. من باب النكتة، وين يجيبونا في التلفزة نتكلموا مرة واحدة وما عادش يجيبونا على خاطر نقولوا اللي نحب. والقلب حامل اللي، القلب حامل اللي. كان ثم حاجة عطتها لنا ثورة، أنا شخصيا نحكي على روحي، هي مصالحتنا مع أنفسنا. برشا كره بين الابيض والكحلوش، ريت صغار في فلسطين تضرب الاحجار وما يخافوش. ممكن انا توا نشوف في بابا حي، غيري في بغداد يشوف في بوك يفرغوا فيه الكرتوش. قدر الاغنية الملتزمه انها تكون ديما على يسار السلطة. كلمنا مندوب الكاف، قال راهو الضوء مقصوص في الكاف، مش لازم تجي. ما بعد غدوه كلمنا بنزرت، جنب راس قال لي راهو بعد غدوه الضوء مقصوص في بنزرت. يا شوي يا شوي، حب برشا فلوس وبنات وتبيس على العباد، حب تكزيستي في البلاد وانتي نفسك الفلاي. تعتبروا اغنية ثورية الراب، والا اغنية بديله، ولا ظاهره وباش تتعد؟ نسمع يوميا في وسائل الاعلام انه الراب هو اللي انجز الثورة. تجني كبير على مسيره فنانين. وقف الضرب هوني تظلمت برشا ناس، الحرية والديمقراطية ما جاوش بلاش. يا شهيد تونس شعلت من بنزرت البنقردان، يا شهيد الدم تخلط لونه سابغ على الحيطان. حليلي حليلي على وليدي، حليلي قتلوه القناصة، حليلي وليدي اليوم.